كام دول؟ عايزة اخد دي. ماشي شاطر. تغشش. اختار دي ولا دي؟ دي. ماشي بس تغشش. دي؟ ماشي هتغشش. دي. لا انت شايف. لا مش شايف. شايف. اقسم بالله العظيم مش شايف. طيب عايز اني؟ دي. ماشي. دي ولا دي؟ دي. يا ابني هختار النمونة. النمونة يا خبيث. ايه خدت كيكة. الكيكة. وبسكويت ما كسبتوش وهجيب حاجة تاني. دي. ايه خدت ايه فتح شوف. هنشوف مين اللي كسب، حاجات انا ولا حاجات هو. وبكده يا جماعه بودي هو اللي كسب وهيضطر ان هو ياخد الكاس. امسك الكاس. بتاعت الناس الكسبه الناس. بس كده يا مي كسبت وهتاخد ايه لا الكاس. بتكبر بخاطري يعني. خلاص يا جماعه هو اتنازل على الكاس ليا. ماما. انا عباه والله نازل عباها.